السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن التقديم في القرى العشوائية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح عن من هم الذين لا يحق لهم التقديم والتسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية. سوف نجيب على هذا التساؤل بالواضح، وسبق أنه وضحنا لكل من يهمهم الأمر ومهتمين بالهجرة عن طريق القرعة الأمريكية عبر القناة نقاط مهمة عن الشروط التي لازم أن تتوفر في الذين يريدون التقديم والتسجيل في القرعة الأمريكية. وبالطبع وضحنا كل هذه الأساسيات المهمة للتقديم والموضوع لدى قانون الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، وأكدنا بأنه هناك الشروط التي هي مهمة، وضحنا فيها من أول شرط أساسي إلى الشروط الأخرى المتبعة والتي لازم أن تتوفر في الذي يريد التقديم على القرعة. وأدعوكم لكي تقوموا بالعودة إلى هذا البرنامج عبر القناة، وسوف يتبين لكم معرفة كل ما هو مهم مطلوب منكم للتقديم على القرعة، وأكيد سوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن بعد التقديم المهم في البرنامج عن بعض النقاط المهمة التي تعنى بالشروط التي ممكن لكم معرفتها عبر القناة، ننتقل إلى صلب موضوع برنامج اليوم، والتي تعنى بما هو مطروح فيه التساؤل عن متى لا يقبل الذي يريد التقديم في القرعة العشوائية الأمريكية، وبالطبع لا يسمح له في التقديم على القرعة الأمريكية. وبالطبع سوف نوضح لكم كل النقاط المهمة بالواضح بالطبع لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، ولكي تعرفوا المطلوب منكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللمعلومة وللتأكيد، متى لا يمكن السماح للمعني بالأمر التقديم على القرعة الأمريكية؟ عندما نجد هذا الشخص المعني بالأمر لا تتوفر فيه الشروط المكتملة، من بينها عدم توفر المعني بالأمر على شهادة بكالوريا باستحقاق، أي ناجح فيها 100%. نعم، هناك بعض الشروط التي ممكن أن تتوفر بدون أننا نجد شهادة بكالوريا، وسبق أنني وضحتها سابقا عبر القناة. من ضمنها في حالة مثلا وجدنا هذا المعني بالأمر لديه مهنة مقبولة، وبالطبع المهنة التي تقبل وبشروطها خبرة 2 في ال5 سنوات الفارطة السابقة، وبالطبع لازم هذه المهنة نجدها مجدولة لدى وزارة الخارجية الأمريكية، ومسموح للذي هو لديه خبرة فيها التقديم بها في القرعة الأمريكية، أو أن المعني بالأمر لديه بكالوريا حرة. وبالطبع لازم أن نجد هذا المعني بالأمر إذا أراد التقديم في القرعة قد درس 12 سنة من الفصول جميعها إذا أراد التقديم على القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى من لا يسمح لهم التقديم في القرعة، الذين أعمارهم تقل عن 18 سنة. في حالة الشخص المعني بالأمر يريد التقديم في القرعة الأمريكية وعمره أقل من 18 سنة، فهو غير مسموح له للتقديم في القرعة الأمريكية، بالطبع لأن العمر الذي هو يظل مؤكدا إذا أردنا التقديم في القرعة الأمريكية وهو مقبول عندما نجد العمر 18 سنة وما فوق، والعمر فوق من 18 سنة هو غير محدد. أما الذين أعمارهم تقل مثلا 17 سنة أو 16 سنة أي أقل من 18 سنة، فهؤلاء غير مسموح لهم في التقديم على القرعة. ننتقل إلى الذين هم لديهم سوابق
عدلية، أي أنهم خلقوا قوانين سواء في بلدهم الأم أو في بلد آخر. بالطبع هؤلاء غير مسموح لهم في التقديم على القرعة الأمريكية. ونؤكد هنا ممكن بالطبع هذا الشخص نجد بأنه قد حكم لدى المحاكم ببلده الأم أو خارج بلده الأم، أو أنه خلق قوانين متعلقة باقتراف جرم أو أشياء أخرى تتعلق بالخروقات القانونية. وكذلك نؤكد في حالة أن هذا الشخص لا زال الحكم عليه ساري المفعول، إذن هذا الشخص لا يمكنه التقديم على القرعة الأمريكية، لأنه نفرض مثلا قدم الشخص المعني بالأمر على القرعة الأمريكية، وأكيد بأنه لن تطلب منه هذه الشهادة، أي شهادة السوابق العدلية، عند التقديم في أول مرحلة، بل سوف تطلب منه لاحقا، أي بعد الفوز، عندما سوف يسمم الإجراءات إلى الأخير ويصل إلى المقابلة. بالطبع هذه الشهادة العدلية أو شهادة السوابق العدلية سوف تطلب منه يوم المقابلة، وبالطبع هذه الشهادة سوف تشهد على كل صغيرة وكبيرة. في حالة أنه وجد بأن هذا الشخص خارق للقانون سواء في بلده الأم أو في بلد آخر، بالطبع هو غير مقبول وغير مسموح له أساسا الحصول على الفيزا. إذن نؤكد قبل التقديم على القرعة الأمريكية لازم أن ينظر هذا المعني بالأمر هل لديه أساسا وأصلا سوابق عدلية ولا زال الحكم ساري المفعول عليه. وهنا نؤكد لا ننصح في حالة أنكم لديكم سوابق عدلية ولا زال أو لا زالت الأحكام عليكم، فرغم أنك سوف تقدم ونفرض مثلا فزت، بالطبع سوف تقع في المحظور يوم المقابلة، لأن هناك شهادة السوابق العدلية سوف تطلبها من المحكمة في بلدك الأم، وبالطبع هذه الشهادة سوف تشهد عليك هل ملفك خالي من السوابق العدلية بنعم أم لا. إذن هذه النقاط كذلك لازم أخذها بعين الاعتبار قبل التقديم في القرعة الأمريكية. هناك مشكل آخر في حالة أنه وجدنا الشخص الذي يريد التقديم في القرعة يحمل مرضا من ضمن الأمراض التي هي ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن لازم على الذي يريد التقديم على القرعة الأمريكية أن ينظر هل هو حامل لمرض ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بنعم أم لا. نفرض هذا الشخص قدم في الوهلة الأولى عند التقديم على القرعة، بالطبع لن تطلب منكم الملف الطبي في أول وهلة، ولكن الملف الطبي سوف يطلب منكم ما بعد الفوز في القرعة عند إتمام الإجراءات الأخيرة بالسفارة الأمريكية. بالطبع هناك ملف الطبي سوف يشهد على كل صغيرة وكبيرة تتعلق بوضعكم الصحي. إذن هنا نؤكد كل من يحمل مرضا ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية لازم أن ينظر قبل التقديم على القرعة الأمريكية هل هو صحته سليمة، هل هو بالطبع لا يحمل مرضا ممنوع من الدخول إلى الولايات المتحدة. فإن يحمل مرضا فلا ننصح بالتقديم على القرعة الأمريكية لأنه أساسا غير مقبول. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى مشكل آخر في حالة وجد لدى المعني بالأمر سوابق في خرق قوانين هجرة سابقا، مثلا خلق فيزا دخول إلى الولايات المتحدة، أو أنه لم يحترم قانون هجرة سابقا سواء بالولايات المتحدة الأمريكية أو بلد آخر خارج بلده الأم. إذن في حالة وجدت مشاكل تعنى بالنقاط التي وضحناها لكم والتي تعنى بالهجرة على العموم سواء إلى الولايات المتحدة الأمريكية أو إلى بلد آخر، عندما نجد هذا المعني بالأمر قد خلق قانون هجرة، فهنا غير مسموح له وغير مرغوب فيه للتقديم على القرعة الأمريكية. ننتقل كذلك للذين لديهم انتماء مثلا إلى حزب سياسي محظور أو جماعة إرهابية، هؤلاء غير مسموح لهم في التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية.
ننتقل في حالة أن الشخص الذي يريد التقديم في القرعة رفضت له الفيزا سابقا. ونؤكد هنا على الذين هم معنيون بالقرعة العشوائية الأمريكية، في حالة رفضت لهم الفيزا وعامل الرفض هو غير مقبول بحكم وجد المعني بالأمر عند المقابلة مثلا سابقا رفضت له الفيزا بسبب، وهذا السبب مشكله كبير، قد تسبب في رفض الفيزا له يوم الموعد والمقابلة، سواء وجدنا هذا الشخص فائز أو فائزة بالقرعة الأمريكية. مثلا سوف نضرب لكم مثلا، أي أن هذا الشخص زور وكذب أو وجد خلل أخطاء فادحة في الملف الذي يخصه، وقد تسبب له هذا في رفض الفيزا له سابقا. إذن هذا الشخص لا يمكن له التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية، وبالطبع هو غير مسموح له في التقديم عليها من جديد. ونؤكد على الذين أتمموا إجراءاتهم إلى الأخير ورفضت لهم التأشيرة، وبالطبع وضحنا لكم أسباب رفض الفيزا لهم. هؤلاء لن يسمح لهم بالتقديم على القرعة الأمريكية من جديد. إذن بعدما وضحنا لكم تقريبا كل ما هو مهم يعنى بالأشخاص الغير مسموح لهم بالتقديم في القرعة الأمريكية، فإن وجد بأنه المعني بالأمر تشمله هذه النقاط المهمة التي سردناها عليكم في البرنامج، بالطبع لن يسمح للمعني بالأمر التقديم في القرعة، لأنه قانون وشروط التقديم على القرعة واضح وصارم، ولا يمكن تجاوز الاستراتيجية المهمة التي يشتغل عليها يعني قانون الهجرة الأمريكي. بالطبع هناك مقومات للتقديم وهناك أساسيات للتقديم في القرعة الأمريكية، فإن توفرت الأساسيات في المعني بالأمر ويريد التقديم فممكن له أن يقدم بأريحية، ليس بالمشكل. أما في حالة لا تتوفر فيه الشروط، فالمعني بالأمر الذي يريد أن يجرب حظه للتقديم في القرعة لن يسمح له أو يسمح له التسجيل والتقديم عليها. وسبق أنه وضحنا بأن القرعة العشوائية الأمريكية تعتبر من أسهل الطرق للهجرة إلى أمريكا، ولكن نؤكد في حالة أنه المعني بالتقديم في القرعة الأمريكية متوفرة فيه الشروط مكتملة، آنذاك ممكن له أن يجرب من حظه، وقانون الهجرة الأمريكي يخول له هذا ويسمح له بالتقديم عليها. أما في حالة العكس، عدم توفر الشروط مكتملة ومشاكل أخرى هي في عاتق المعني والذي يريد التقديم في القرعة، فلا يسمح له بتاتا في التقديم عليها، لأنه غير مقبول وغير مسموح له أصلا على حسب القانون المعمول به في التسجيل على القرعة العشوائية الأمريكية. وبالطبع نؤكد على كل من يعنيهم الأمر وهم يحضرون للتسجيل في الديفي 26، أي القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 26. وهذا البرنامج كذلك هو موجه لكل من هم يريدون التقديم على القرعة الأمريكية مستقبلا. وأكيد وبالطبع وضحنا لكم كل صغيرة وكبيرة تتعلق بالتقديم في القرعة الأمريكية، هذا لكي تعرفوا ما هو مطلوب منكم وما هي الأشياء الغير مرغوب بها والغير مقبولة في قانون التقديم على القرعة العشوائية الأمريكية، وبالطبع لكي تعرفوا ما لكم وما عليكم، ولكي تكونوا يعني على بينة من أمركم، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فممكن لكم أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة كأسئلة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة.
وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.